فعلا اختي كان يقبل في مدينة وجده بهذه المناسبة تاع 14 فيفري، حنا مولفين، هذه عادة سنوية. عندنا كادويات، كاين nounours، كل واحد ولا من كياخذ، كاين اللي كياخذ الوالدة ديالو، كاين اللي كياخذ الخطيبه، كاين الحبيبة ديالو، كل واحد ولا من كيدي. وكاين بزاف تاع الشكالات، كاين سوايع، كاين cadeau، كاين coffret تاع الريحة، nounours، والثمن مناسب. حنا كنمشيو على حسب الجيب تاع كل واحد.